هيا بنا أحبائنا الصغار لنتعرف إلى شكل الحرف حاء صوت ح. نلاحظ الرموز. أرمز هنا في أول الكلمة، هنا في وسط الكلمة، هنا متصلا في آخر الكلمة، وهنا منفصلا في آخر الكلمة. ح في أول كلمة حليب. ح في وسط كلمة بحر. ح متصلا في آخر كلمة ملح. ح منفصلا في آخر كلمة تمساح. حان دوركم أحبائنا الصغار لترسلوا لنا كلمات تحتوي حرف الح بكافة أشكال.